واحد القضية فاش كنحطوا les goals ديالنا ولا كيتسمى ال plan، باغي ندير هادي، باغي ندير، باغي نفعل، باغي نترك، باغي، كنسمعوا بزاف انه الا ما حطيتش objectif la vision ديالك كتشوش، يعني راك ما تكونش غادي مزيان. ولكن في التطبيق ديالها كاين واحد المغالطة كبيرة بزاف. يعني انت باش ان داك الحلم او داك l'objectif اللي حطيتيه يعطي des résultats اللي هما très efficaces، خصهم يكونوا قراب. بمعنى انت فقير ما كتدخل حتى 5000 درهم وغتحط objectif انه تدخل 30 مليون، شوية الدماغ ديالك ما تيتقبلهاش وكتجي شوية بعيدة بزاف. فشنو كيوقع؟ ما كتبقاش motivé. فشنو تقدر دير؟ انا داكشي اللي كيبان ليا بالنظرة ديالي الشخصية، غتبدا تحط des objectifs اللي هما معقولين وقابلين للتحقيق. مثلا كندخل انا 5000 درهم، غندير ك objectif نبدا ندخل واحد 10000 درهم، يعني multiplier fois 2. 5000 درهم، 10000 درهم واقعية وباينه. داكشي اللي درتو باش غندير 5000 درهم، اسهل حاجة هي غادي ندوبلو fois جوج، multiplier fois 2، وانا ندخل 10000 درهم. السلام عليكم.